بسم الله وعلى بركة الله. نبداو نهار اليوم البنات. كيما على بالنا الولاد قريب يرجعوا للمدرسة وراح نحضروا لهم بانكيك باشياء بسيطة موجودة في كل بيت. هنا كما راكم تشوفوا عندي كاس فرينة، عندي كاس تاع فرينة غربلتو. الاشياء اللي راح نخدموهم نخدموا بها البانكيك سهلة خلاص يا البنات، وما تحتاجش يعني وقت، راح نديروه في وقفة. هنا راح ندير نص باكي تاع خميره كيميائيه، ما تكثروش الخميره الكيميائيه البنات. هنا ضفت مغرف تاع السكر، راح ندير النواشف هما الاولين، ودرت قرصه تاع ملح. نخلطوا المكونات مليح، وهنا الحليب نديرو له مغرف تاع خل، نخلطوه مليح. كما راكم تشوفوا عندي كاس تاع حليب، نضيفوا المكونات. الخل حبيتي تضيفي البيض ولا الاحمر اللي حبيتي. هنا عندي لافاني اللي عندها لافاني ليكيد ولا بودر، وراح نضيف بيضه. بهذه المكونات اللي راكم تشوفوا راح نتحصلوا على كميه مليحه من البانكيك. ضفت هنايا كما راكم تشوفوا الزيت، درت 2 مغارف تاع الزيت، ونخلطوا المكونات هذو مليح. حاجه سهله، نخلطوا مليح بيدينا. شوفوا يا البنات حتى نتحصلوا على القوام هذا. كما قلت لكم بانكيك هذا راهو ساهل في وقفه ديريه الوليدات كي يرجعوا من القرايه. عندي قرعه كيما هذه، اي قرعه تكون عندك، المهم البوشون تاعها يكون بهذاك الشكل. راح ندير فيها الخليط تاعنا اللي القوام تاعو شتوه كيما راكم تشوفوا فيه، يكون شويه جاري، وراح نطيبه مباشره. شوفوا يا البنات، ما نحتاج حتى حاجه، ما نحتاج لا مقله تاع البانكيك لا والو، ديريكت هكا نلوح كميه بالطريقه هذه. والمهم تكون المقله تاعك ما تلصقش. الطريقه هذه راهي سهله ماهله يا البنات. شوفوا نتحصلوا على بانكيك اللي يحبوه الاولاد، حبيتوا ديروه بشكل كبير ولا بالشكل صغير كيما درتو انا. وراح نزينوه بشيكولا نوتيلا، وراح نذريو عليه اللي عندها مكسرات. التزيين راهو يبقى اختياري. ان شاء الله ينال اعجابكم، ونتلاقاو في فيديو مقبل باذن الله.